السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم مشاهدينا الكرام؟ شاهد هذا الفيديو إلى الأخير، راح نشرح عن التحديث الأخير. مثل ما عودناكم وقلنا لكم راح ينزل تحديث في الشهر العاشر لبيس 2024 ومحبين هذه اللعبة، وأيضا التحديث اللي نازل والممتاز والذي راح يسهل هواي أمور على اللاعبين، على المستخدمين هذه اللعبة، وبالخصوص المستخدمين الجدد لهذا اللعبة. الميزة اللي ضايفينها هي اللغة العربية، يعني تقدر تحول اللعبة إلى اللغة العربية، من اللغة الإنجليزية إلى اللغة العربية، مثل ما قلنا لكم، مثل ما شاهدون. يعني هي كانت اللعبة بهذه الطريقة، اللغة الإنجليزية مثل ما نشوف، وفي هذا التحديث الأخير أيضا سووا اللغة باللغة العربية أيضا ضافوها، وهذا الشيء يعني شيء حلو، لأن أكثر المستخدمين هم لهذا اللعب هم عرب يعني، وراح تفيد هواي يعني المستخدمين لهذه اللعبة، وراح تصير سلسة أيضا وحلوة. وأنصح الأشخاص اللي ما منزلينها بسبب الصعوبة أو عندهم يواجهون صعوبة بها، هسه تعال نزلها وجربها وشوف، راح أبد ما راح تعوفها، لأن صارت لعبة حلوة وسلسة وأيضا حماسية وأكثر دقة وواقعية في التحديثات الأخيرة. وأيضا صارت اللعبة واقعية ودقة من وجه اللاعب، ملامح اللاعب، أرضية الملعب، الملعب كذلك. وأيضا ضافوا كلام جديد من خلال يعني المعلق فهد العتيبي، ضافوا له كلام جديد وحلو. ويعني اللعبة مثل ما قلت لكم، ساعد عليكم، لعبة صارت حماسية حماسية حماسية. أتمنى الكل ينزلها ويجربها، وأتمنى منكم أن تتابعونا في قناتنا وتشتركون بها لنستمر في النشر المزيد، لأن قناتنا جديدة. وأيضا ضافوا بعض الباكجات اللي هم ضافوا اللاعب بلينغهام إلى ريال مدريد، وضافوا أيضا اللاعبين برشلونة، وأيضا خلوا هاي اللعبة الواجهة هي لاعبين برشلونة ومدرب برشلونة تشافي. وعندنا هنا بلينغهام، يعني نسخة مطورة أيضا وقوية وحلوة جدا، اللي تقدر تشتريها من خلال العملات الذهبية أو السحبات المجانية. وإذا ما حالفك الحظ وما طلعتك، تقدر تشتريها من خلال هذا ال package اللي هو عن طريق النجمات الذهبية، عقد الترشيح، يسمونه عقد الترشيح. هذا تقدر تشتريه بالكامل من هنا، وهاي يعني الشغلة سهلة ومضبوطة مضمونة، تقدر تشتريه وتطوره يصعد مستواه إلى 96، وأيضا من تخليه بالتشكيلة الأساسية راح يتطور يصعد 99، وأيضا راح يصعد إلى 100، يصل إلى 100 إذا كانت التشكيلة مالتك منسجمة وجميع اللاعبين لديهم انسجام، فراح يصير بلينغهام من خلال هذا التحديث وإضافته إلى 100. وايضا اخيرا ضافوا لنا ال package الاحزمه ضافوا لناها وفتحوها لنا، وضافوا لنا ال package او الحزم مال برشلونه، فريق برشلونه، تقدر تشتريه اللي هو ب 1500 coins عمله ذهبيه، واللي ايضا ويا تقريبا 11 لاعب او 10 لاعبين، اللي هم هذا مثل ما تشوفونهم قدامك: ليفاندوسكي، ديونج، جوندوجان، كوندي، شتيجن، بيدري، جواو فليكس والى اخره، مثل ما تشوفون قدامكم. ايضا هذا ال package برشلونه، وايضا ضافوا عنده يعني المدرب تشافي، ضافوا له نقاط زيادة قوه، وبالخصوص اذا عندك اللاعبين برشلونة ضمن تشكيلتك الاساسية ايضا ومدربهم تشافي، راح يضيف لهم اكثر نقاط واكثر قوة لهم. وايضا هنا ضايفين لنا package مال مانشستر يونايتد، المدرب وبعض اللاعبين مانشستر يونايتد، وايضا ضافين لنا ارسنال في الاحزمه بالتحديث الجديد، وهكذا. ومثل ما قلنا لكم وعودناكم، اتمنى الكل يعني ينزل هاي اللعبة اللي ما منزلها ويشوفها، لان حلوة ومسليه، واللي ضايج راح تنسيه الضوجه، وهكذا حبايب قلبي. واتمنى ان تشتركون بالقناة وتزيدون المشاهدات، وارجو تعليقاتكم كنصيحه من عندكم، ان لان قناتنا جديدة وراح نفيدكم اكثر بها واكثر واكثر من خلال جميع الالعاب وجميع الاشياء اللي تستخدمونها وتواجهون بها مشاكل او صعوبات، راح نقدر نوضحها لكم بصورة سهلة وبطريقتنا المجتمعيه. وشكرا لكم احبائي، ولا تنسون الاشتراك.